تشوفون هذه العدسة الصغيرة؟ هذه لايكا سومرون 28 ملي، وهي أحد العدسات الأسطورية في عالم الكاميرات والبصريات. وفي هذه المراجعة الكاملة راح نتعرف على هذه العدسة وأداء هذه العدسة مع بعض. السلام عليكم، حياكم الله في مراجعة عدسة لايكا سومرون 28 ملي الإصدار المجدد. في البداية أشكر لايكا ستور دبي موزع لايكا المعتمد في الشرق الأوسط على توفير هذه العدسة بأسرع وقت ممكن. أيضا لازم أذكر أن هذه العدسة الموجودة عندي حاليا هي ليست عدسة مبعوثة للمراجعة من لايكا، ولكن هي عدستي لاستخدامي الشخصي، وكل شيء أقوله في هذه المراجعة هو رأيي الشخصي. قبل لا نفتح العلبة ونشوف العدسة واستخدام هذه العدسة، خلونا نرجع شوية بالتاريخ ونتعرف على تاريخ هذه العدسة. سمعتوني أقول الإصدار المجدد من هذه العدسة أول المراجعة، لأن الإصدار الأساسي من هذه العدسة نزل عام 1955 وتوقف عام 1963، وكانت إصدار بماونت اللايكا القديم اللي هو ال L39. اللي ما يعرف شنو يعني ماونت، الماونت اللي هو الراس اللي موجود على الكاميرا اللي تركب عليه العدسة. من الستينات إلى 2017 والعدسة محبوبة جدا من مصورين حياة الشارع، كان يوصل سعرها المستعمل القديم موديل الستينات إلى أكثر من $2000، رغم أنها ماونت قديم وتحتاج محول عشان تركب على الكاميرات الحديثة. ولما أقول محبوبة من مصورين حياة الشارع، أنا قاعد أتكلم على مستخدمين جميع الماركات وليس اللايكا فقط. الكل يشتريها ويركبها على كاميرته الرقمية ويستمتع فيها، كل اللي تحتاجه محول وتركب على أي نوع من الكاميرات. ولكن السؤال، ليش محبوبة وتباع بهذا السعر المستعملة موديل الستينات؟ بعد قليل راح نشوف نتائجها وأيضا نشوف استخدامها ونعرف السبب. سنة 2017 اللايكا أعادت تصنيع هذه العدسة بإصدار المجدد، ما غيروا أي شيء في تركيبة العدسة. التغيير الوحيد أن ماونت العدسة اللي هو راس العدسة صار يركب على الكاميرات اللايكا الحديثة. وللمرة الثانية العدسة أخذت إقبال غير اعتيادي من مصورين حياة الشارع. خلونا الحين نفتح علبة العدسة ونتعرف على استخدام هذه العدسة وبعدين نتكلم عن نتائجها. وهذه علبة عدسة اللايكا سومرون 28 ملي، وأبي أراويكم شغلة على العلبة. أبيكم تشوفون هذه الخطوط على العلبة، هذه الخطوط بفضل جمارك دولة الكويت اللي خربوا لي علبة العدسة أثناء تفتيش العدسة في الجمارك. ولكن لأني شريت العدسة من لايكا ستور دبي اللي أكثر من مرة قلت لكم أن معاملتهم مميزة، لما سمعوا بالموضوع اطلبوا لي علبة ثانية من ألمانيا، رغم أنهم ما لهم دخل باللي صار، ولكن لطفا منهم ومن معاملتهم المميزة. في شغلة بيكم تشوفونها على علبة عدسة لايكا، وهذه شغلة على كل علب عدسات اللايكا، وهو هذا الملصق اللي عليه رقم إصدار العدسة وأيضا عليه تاريخ صناعة العدسة، بمعنى آخر أن علب عدسات اللايكا جزء من عدسات اللايكا. والحين خلونا نفتح العلبة ونشوف شنو يجي مع هذه العدسة في علبتها. أول شيء مثل ما تشوفون جاي معاها الكيس هذا، وهذا الكيس مختلف عن الأكياس اللي يعطونها لايكا مع العدسات، بالعادة تكون أكياس جلدية، وهذا الكيس خام ولكن أيضا كيس فاخر جدا لحماية العدسة. معاها أيضا هذا الكتيب اللي فيه تعليمات استخدام العدسة، وأيضا معاها كتيب الضمان. بالعادة هذا الكتيب يكون مختوم من الموزع اللي انت شريت منه العدسة، ومثل ما تشوفون العدسة مختومة من موزع لايكا ستور دبي. وأخيرا معاها هذا الكتيب اللي موجود في كل علب عدسات اللايكا، وعليه توقيع المهندس اللي اشتغل على هذه العدسة، لأن عدسات اللايكا كلها صناعة يدوية، وأيضا تاريخ صناعة هذه العدسة. والحين خلونا نشوف هذه العلبة الحلوة المميزة شنو اللي موجود داخلها. مثل ما تشوفون داخل العلبة العدسة وهود العدسة. خلونا نشوف العدسة في البداية وبعدها نشوف هود العدسة. وهذه هي عدسة السومرون 28 ملي. مثل ما تشوفون العدسة جميلة جدا، مصنوعة من معدن البراس اللي هو النحاس الصلب، ومجرد ما تمسكها راح تحس انها قطعة ثمينة. الغطاء اللي على العدسة جدا جميل، وايضا العدسة مثل باقي عدسات اللايكا وهو نظام تركيز يدوي، وراح نتكلم على هذا النظام بعد شوي. وهذا هو هود العدسة، وأيضا مصنوع من البراس اللي هو معدن النحاس الصلب، ومجرد ما تمسك الهود راح تحس انه قطعة ثمينة أيضا. والحين خلونا نشوف شلون ممكن نركب الهود على العدسة. تلاحظون أن طريقة تركيب الهود على العدسة مختلف على العدسات الحديثة، ويميل إلى الطريقة الكلاسيكية، ولكن لما تركب الهود على العدسة تحصل على شكل كلاسيكي مميز جدا.
والحين خلونا نشوف استخدام هذه العدسة مركبها على اللايكا ام 10، وابيكم تشوفون الشكل شلون كلاسيكي وجميل، وايضا العدسة صغيرة ومميزة وشكلها جدا جميل على اللايكا ام 10. العدسة مثل باقي عدسات اللايكا تركيز يدوي، ولكن مختلفة بطريقة التركيز، وأيضا فيها قفل ممكن تقفل التركيز على التركيز الغير محدود، وتحط الفتحة على فتحة 8 وترفع الكاميرا وتصور، راح يصير تركيز شامل، وهذا من الشغلات الحلوة الموجودة في العدسة. أيضًا إذا نلاحظ أن هذه العدسة فتحاتها وقفة كاملة، يعني ما تقدر تختار أي فتحة ما بين 5.6 و8، لازم تختار وقفة كاملة 5.6، 8، 11، 16، 22 بهذه الطريقة. استخدام هذه العدسة متعة بحد ذاتها، إضافة إلى شكلها الكلاسيكي المميز وحجمها الصغير. خلونا نشوف نتائج هذه العدسة من تجربتي لها، وهذه صورة في إكسبو دبي من غير أي تعديل على فتحة 8. نعم، من غير أي تعديل، ولاحظ شلون الألوان عالية وقوية وتباين عالي، ونفس الوقت فيها تشوهات جميلة جدا، وهذا المميز في هذه العدسة. خلونا نشوف هذه المنطقة ونشوف شلون تتعامل العدسة مع الضوء. تلاحظون شلون العدسة تعرض الأماكن الفاتحة فاتحة جدا، والأماكن الغامجة غامجة جدا، والناتج النهائي راح يكون شيء مميز على عين المشاهد. ايضا اذا تلاحظون ان الكروماتيك اللي موجود في العدسه كروماتيك يميل الى اللون الاصفر، وهو بعكس الالوان اللي احنا متعودين عليها بالكروماتيك اللي هو اللون البنفسجي والاخضر. نعم، في بعض الاماكن تعطيك الكروماتيك اللي احنا متعودين عليه اللون البنفسجي والاخضر، ولكن هذه العدسه بشكل عام تتلاعب بالكروماتيك وتعطيك شيء غير اعتيادي. أيضًا هذه العدسة حادة جدًا وتفاصيلها عالية، وإحنا قاعد نتكلم عن عدسة كلاسيكية، المفروض إنها تكون ناعمة نوعًا ما، ولكن هذه العدسة على فتحة 8 رغم إنها كلاسيكية وتركيبة قديمة، راح تلاحظ إن فيها تفاصيل عالية جدًا. خلنا نشوف هذه الصورة ونشوف سواد الحواف الجميل اللي تعطيك إياه هذه العدسة، ونفس الوقت تباين عالي مثل الصورة اللي تو شفناها، وأيضا هذه الصورة من غير أي تعديل، والمنطقة اللي المفروض إنه يكون فيها كروماتيك راح تشوفها بطريقة غير اعتيادية، ما تدري هل هو في كروماتيك ولا ما في كروماتيك. مع تباين عالي الناتج النهائي يطلع لك بهذا الشكل. العدسة تحب الشمس وتظهر أشعة الشمس بطريقة جدا مميزة. كلنا ندري أن الفلير هذا نوع من أنواع التشوهات في العدسات، ولكن أيضا ندري أن بعض المصورين يركبونه بالفوتوشوب عشان يحصل على ناتج مثل هذا، وهذه العدسة تعطيك هذا الناتج بشكل طبيعي جدا، وأيضا على فتحة 5.6 تعطيك أشعة بهذه الطريقة. وأخيرا خلونا نشوف هذه الصورة من غير تعديل، ونشوف شلون اللون الأحمر قوي جدا وتباين عالي جدا، والأهم أنها حادة جدا على فتحة 5.6. احنا قاعد نتكلم عن عدسة كلاسيكية تركيبة قديمة بهذه الحدة وبهذه الألوان. هذه الشغلة المميزة في هذه العدسة. بشكل عام العدسة هذه مشوهة وتباين عالي وحادة، وهذه الشغلة ما تصير في العدسات الكلاسيكية اللي دائما تكون ناعمة وتباين قليل ومشوه، وهذا المميز في هذه العدسة. خل أقول لكم قصتي أنا شخصيا مع هذه العدسة. من سنة 2017 وأنا أنوي أشتري هذه العدسة، وأنسى موضوعها بعد فترة، وبعدها تمر علي صورة غريبة من نوعها، أدقق فيها وأتساءل شلون مصورها المصور، شلون معدلها بهذه الطريقة، واكتشف أن العدسة المستخدمة هي هذه العدسة، وأرد أنوي على شرائها وأنساها مرة ثانية. إلى قبل شهر تقريبا كنت في زيارة لدبي، وصارت لي فرصة أستخدم هذه العدسة لمدة يومين، وخلال 4 ساعات فقط قررت شراء هذه العدسة بدون لا أتردد. السبب لأن العدسة شيء مختلف عن كل شيء احنا نعرفه في عالم العدسات الحديثة، ولكن أيضا غريبة على العدسات الكلاسيكية. شلون غريبة؟ العدسات الكلاسيكية بالعادة تكون مشوهة، ولكن أيضا تكون ناعمة وليست حادة وتباين قليل. أما هذه العدسة مثل ما شفتوا في نتائجها، عدسة مشوهة ولكن حادة وتباين عالي جدا، وتعطيك صورة كأنك معالجها ساعات في الفوتوشوب عشان تحصل على الطابع الفيلمي في الصورة. إضافة إلى استخدام العدسة جميل جدا، صغيرة وتركيز شامل، ترفع وتصور وما تفكر في التركيز أو أي شيء ثاني. مجرد ما تحطها على فتحة 8 وانت 28، كل اللي عليك انك تفكر في التكوين فقط.
العدسة يمكن من أجمل العدسات والأكثر متعة اللي استخدمتها في التصوير، وأي شخص مهتم في تصوير حياة الشارع هذه العدسة راح تضيف لك شيء جديد وجميل لتصويرك، بغض النظر إذا أنت مستخدم كاميرات اللايكا أو ماركة أخرى، لأن هذه العدسة وبسهولة تركب على أي نوع من الكاميرات، وأصلا هي تركيز يدوي، كل اللي تحتاجه محول وفي مئات الأنواع لجميع الكاميرات. ونوصل الحين إلى سعر العدسة. اليوم وأنا أسجل هذا الفيديو هو تقريبا $3000. ليش أقول اليوم؟ لأنه ممكن بعد شهر أو أسبوع سعرها يصعد، مثل باقي عدسات اللايكا سعرهم يصعد وما ينزل. العدسة لما نزلت في السوق 2017 كان سعرها $2500، واليوم $3000 وما زالت في التصنيع. واليوم اللي توقفها لايكا عن التصنيع ومتوقع قريبا جدا راح يتضاعف سعرها وتصير نادرة، وهذا أحد الأسباب اللي يخليها تسوى سعرها. إضافة إلى أنه ممكن تشتري عدسات حادة وعدسات حديثة، ولكن الشخصية الموجودة في هذه العدسة اليوم شيء نادر، وهذا بحد ذاته يخلي أي مصور يفكر يضيفها على عدته لأنها شيء مختلف. وحسب اعتقادي أن هذه النوعية من العدسات بعد كم سنة راح تصير عملة نادرة في سوق العدسات الحديثة. المهتم في هذه العدسة أنصح تطلبها من لايك ستور دبي، موزع لايك المعتمد في الشرق الأوسط، خدمة عملاء مميزة ومستوى آخر عن كل متاجر معدات التصوير، وتوصيل سريع إلى جميع دول الشرق الأوسط. لا تنسى تشترك في قناتي وتفعل التنبيهات عشان لا يطوفك أي شيء جديد مني على قناتي في اليوتيوب. مشكورين على المتابعة، مع السلامة.